السلام بنات، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم واحد الطريقة ساهله تحتفظوا بها في مطيشه ديال الحك في الفريغو، يعني فاش كنخليوها لتحت بعض المرات ما كنحتاجوهاش على مده كنلقاوها دارت الصوفه وخصنا نديرو فوق منها الزيت ولا يعني كاين اللي كيديرها في الفريغو هكايا مجموعة كاملة في شي boîte، ملي كيبغي يهز خصو يبقى يقطع بالموس، كتجي صعيبة. هاد الطريقة كتجي صراحة ساهله، كنخويها كاملة في بلاستيكه وكنسرحها مزيان غير بيديا حتى كتشد داك ال forme ديال ديك الميكا. صافي كندخل الفريكو، ندير شي صينية من تحت منها، ندخلها حتى كتجمد مزيان، كنجبدوها كنقطعوا مربعات، كنديرهم في شي boîte وتنخليهم في الفريغو. يعني وقت ما بغيتو كتجبدوا منها اللي قديتو عليه، يعني داكشي اللي محتاجين هو اللي كتجبدو، كتبقى واحد المدة طويلة ما كتخسرش وعملية. هاد الطريقة هادي غيديروها في boîte وسدوا عليها مزيان، احسن حاجة. هذه الطريقة صراحة درتها، هي اللي وليت كندير دابا، يعني مده هادي كنستعملها، ما بقاش كتضيع ليا كاع مطيشه. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقه، والى اللقاء الى فيديو قادم باذن الله.